عندنا هبرتنا، هي هبره لحم عجل ما فيها عرق دهن. نفرم الهبره لحال، نعمل لها اول شيء دور واحد. كيلو برغل مقابيلها كيلو هبره، بنحط لها ملح. كان البرغل ناشف بنحط له شوية مي، نحن ماني حاط له كثير مي ما يتشتش معنا وتفرط معنا الكبه. دور واحد على الوسط والدور الثاني على ال zero، كل ما شدد شوي رخيه وشوية مي. البرغل كل نص ساعة بترشرش له شوي، شابك شابك شابك، مساج على الناعم مشان ترتاح. لحمه غنم شحمه واللي بدها سمن مع البصلات. هلا هذا اللون البصل بدي اياه. حشوه الغنم فيها عرق دهن، ما يكون هبره حلا. انفخر الضاني عليك بالحمصاني. هاي بهارات خاصة هاي للكبه، خلصناها. جوز بدها كرم، بدها كرم معلم. هلا بتنحط الشحمه والليه على شغل تاوى اسمه يابو، ما بتقارن بالذهب. نحن بحما مدلله معلم. هلا بنكبسها بنحطها هون. شوف شوف شوف، اوعى يا يامو يا يامو. كبه حمية وبس عشان ما تبرد. شيل هذا هيك، بنشيل الزوايا منهم، يسار يمين، بصير للاكواع للركب. فرد النار معلم، معلم على النار. قرب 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 يا ويلي، بدي بطل هالمصلحه كلياتها. يا ويلي يا يامو، ناعم على الناعم على الناعم هيك. شو هذا يا سليمان؟ والله شيء ما بيشبه شيء. سبقيني لاحقك.